لمحبين الدجاج، لكن بطرق مميزة ومختلفة عن العادة. أكيد زهقتوا من الرز ومن الدجاج العادي أو من الصواني، فهاي الوصفة بضمن لكم رح تحبوها، خاصة إذا بتحبوا اللحم تكون ستيك. تعالوا نشوف شو نعمل. لتعرفوا كل التفاصيل اضغطوا على الرابط يلي موجود على اليوتيوب، تحضروها كامل بكل الأشياء اللي فيها، لأنه الوصفة كتير طويلة، يعني تقريبا 5 دقايق، فصعب تكون هون في الشورت. يلا سوا نحضرها، أكيد كتير كتير طيبة. وهاي أنا بضمن لكم يلي بحب الدجاج وبحب اللحم بيقدر يسويهم بنفس الطريقة للدجاج أو اللحمة. كتير طيبة وما بدها وقت وسريعة، وكمان تغيير مميز. وأهم إشي اعملوا subscribe. أنا معكم أخصائية التغذية رغد الصوي، لتحضروا كل إشي طيب وصحي وشهي. وأكيد كل الوصفات جوا على القناة موجودة، فاعملوا follow لتحضروا كل التفاصيل وكل الوصفات، أكانت حلويات أو سلطات أو شوربات أو عصائر أو طبيخ مع بعض.